صباح الخير. ازيكم يا احلى متابعين في الدنيا؟ النهارده هنعمل البيتزا بطريقه سهله وتطلع معاكي جميله جدا، والجبنه بتمط معاكي. ولو اول مره تشوفوني انا نوجا، ويا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتعملوا لايك وشير وكومنت جميل، ويلا نبدا الفيديو. اول حاجه هنجهز كيلو دقيق جميع الاستعمالات او مخصوص للمخبوزات، معلقتين لبن بودره، نص معلقه ملح، معلقتين سكر، هنحط معلقتين خميره فوريه وميه دافيه. بس الميه هننزلها تدريجيا. انا عملت كوبايتين من البوله دي، بس برضو مفيش حاجه مضمونه للدقيق، كل دقيق يختلف عن التاني. فهننزل الميه دافيه تدريجيا لغايه ما العجينه تتلم معانا. بس وبعد كده هنحط ربع كوباية زيت وهنلم بيها العجينة لغاية لما ما تتلزقش في ايدك خالص. وعجينة البيتزا محتاجة عجن كويس عشان خاطر تطلع معاكي كويسة. يعني حوالي 10 دقايق كده نقعد نعجن فيها عشان تطلع معاكي كويسة. بس وهنحطها في الطبق وهنغطيها بستريتش او كيس بلاستيك، وبعدين هنحط عليها فوطة. في الشتاء هنسيبها ساعة، اما في الصيف اللي احنا فيه ده والجو حر جدا، والله بدون حلفان يعني ما خدتش اكتر من تلت ساعة، وكانت يعني بتفور معايا زي ما انتوا شايفين كده. نقعد نهبط فيها، ومن اسباب نجاحها ان احنا نهبط فيها بعد ما تختمر. هنرش دقيق سيمولينا. كيلو البيتزا عمل معايا 6 أو 7 بيتزات حجم وسط، بس أنا صورت واحدة بس عشان خاطر الفيديو ما يطولش معاكم. هنجهز صلصة البيتزا. هنحط معلقتين صلصة، وهنحط عليها شوية مية دافيين عشان تخف معانا شوية. وهنضيف معلقتين زيت، لو عندك زيت زيتون أفضل، بس أنا مكانش متوفر عندي. وهنحط معلقة سكر ومعلقة توم باودر.
هندهن صينيه مقاس 30 وهنرش رشه دقيق سومولينا اللي هو دقيق البسبوسه، عشان بعد ما تستوي بتعمل قرمشه حلوه قوي في البيتزا، وده سر من اسرار محلات البيتزا اللي بره. هنفرد البيتزا من النص ونعمل لها اطراف من الجناب، ولو ارتاحت معاكي شويه هتتفرد معاكي اسهل. وبعد كده هنخرمها بالشوكه عشان ما تعلاش معانا في الفرن. وهندهن الصوص. وهنرش رشه جبنه موتزاريلا. ونحط فلفل الوان او فلفل اخضر، والحشو من اختيارك، عايز تحشيها تونه، سوسيس، فراخ، اللي انت محتاجاه، لحمه مفرومه. يعني انا يعني كان متوفر عندي اللي هو السلامي او لانشون، مش لازم السلامي خالص، لو لانشون مثلا تقطعيه وتفرشيه كده في البيتزا يظبط معاك الطعم. انا اخترت السلامي النهارده عشان خاطر ما يعني مش لازم لحمه وفراخ، لحمه وفراخ غاليه جدا، فمش لازم يعني القصه دي، احنا عايزين نوفر مش نكلف. وبعد كده هندهن الاطراف لبن عشان خاطر تحمر معايا في الفرن. ويا ريت لو وصلتوا لحد هنا والفيديو عجبكم ما تنسوش تحطوا اللايك وتكتبوا لي كومنت في رايكم في الوصفه، ويلا نكمل الفيديو. وهنحطها في الرف الاوسط درجه حراره 200 حوالي ربع ساعه، وبعد كده هنشغل الشوايه عشان الوش يحمر، وعشان تبقى طريه معانا بعد ما نطلعها من الفرن نغطيها حوالي 5 دقايق، وندهن وشها برشه بس بسيطه من الزيت عشان تفضل بتلمع معانا. وطلعت جميله جدا، والجبنه بتمط معايا وما خدتش معايا وقت خالص، وعملت كميه كبيره
كيلو دقيق واحد وبس كده. ويا ريت لو عجبكم الفيديو تحطوا لي لايك وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس وتكتبوا لي تعليق جميل من تعليقاتكم، وتكتبي لي انت بتتابعيني من انهي بلد. سلام.